Je suis créatrice artiste de mode depuis 2007. كنت بديت هاد التجربة هادي ديال الخياطة في l'étranger وان باراليل كانوا عندي دي كوموند هنا في المغرب وفي التالي لقيت بما هنا كاين في المغرب طلب على البلدي اللي هو ريفيزيتي بزاف اكثر من الخارج اللي خلاني هنايا نجلس هنا وبقيت غادا وبشويه بشويه وتنكتشف لان انا في الاول ما كنتش با في ديتود ما قريتش الخياطه ولا الفصاله ولا حتى شي حاجه سي ان دون هوايه يعطيها لي ربي كنت كندير حوايج اخرين في لا ديكوراسيون وفي التالي درت الخياطه وفي الاول بديت غير بجليبات دي روب خفاف دي مونطو ريفيزيتي دي باتشورك وفي التالي بديت كنكتشف لي سوكري ديال الخياطه بشويه بشويه حتى وصلت لدابا الحمد لله تندير لي غران تونو لي كافتون تنتقنهم وكندير والميزه اللي عندي هي كندير لا بيس اونيك اوكون بيس ما كتشبه لوحده اخرى كل وحده بيرسوناليزي كل وحده بلا سينتور ديالها اسورتي نون سولمون تيجيوك الناس كل واحد كيجيك ان غو ديفيرون وكاينه حاجه واحده اخرى اللي ان كرياتور ديما عقلو خدام هو تيخدم هاد لا بيس وهو عقلو في اون بيس حسن من هذيك دونك او مومون اللي تيكون خدام في اون بيس راه il est en train de créer autre chose في مخو كيرسمو وبار لا سويت عاد il le réalise تيجي داكشي بشويه بشويه اي بيان سور منين لا بيرسون كتكون جالسه مع راسها j'essaie de dessiner de créer autre chose وكنحاول ندير الحاجه اللي ما كايناش عند لي زوتر ستيليست عندنا الكريب هو احسن ماتيير اللي كيمكن لك ترزي ولا تبيرلي ولا الصنعه ولا لو كريب كيبقى ممتاز جدا بيان سور هو لو كريب فيه بزاف ديال الانواع بيان سور كل ما غلا كل ما كيكون مزيان ولكن الا بقينا غير في لو كريب بازيك كيمكن لك ديري به كلشي جلابه القفطان لا تونو دو بياس ولا اون بياس كيجي ممتاز بيان سور كاين الفلور كاين الكريب دو شين كاين كريب دو سوا كاين كريب دغا كاين لا سوا كاين لا سوا دوبل فاس ولكن هادشي كله زوين ولكن الا بقينا في البازيك كيمكن له ينجح في الكريب كاين الكريب بحال اللي كنقول لك كاين الكريب ايبي كاين الرقيق على حسب دابا بالنهار تيكون الصيف الصهد وبالليل تيكون البرد باغ اكزومبل بالنهار يمكن يلبسوا لو كريب بالليل الا كانوا معروضين ولا غادي يمكن يلبسوا المبره كاريمون الفيلور دو سوا تيكون حتى هو خفيف كاين وتيجي تري شيك وكاين لا سوا امبريمي كاين كوتون ساتيني كاين سوسدي اوسي تنديرو اون دو بياس تحت جوهره ولا كنديرو موا جو بريفير ان تروك كوتون مع السوسدي كيجي زوين التشكيله اللي كنوجد هي بحال قلتي جات عندك اون فامي لا غران وبنتها وولادها سي نياس وديكشي دونك كل واحد والذوق ديالو الشكل ديالو كل اللي غادي يبغي اون كومبين كاين اللي غادي يبغي شي حاجه ديال الفلوغ متقله باغ اكزومبل افيك دو دوري كاين غتلقى وحده اللي كيفين ما تبغيش داكشي مجهد ما تبغيش داكشي ترو فوايون غتبغي ان تروك اللي هو طون سور طون دونك سي سا ندير شويه طون سور طون شويه فلاشي شويه لي كولور باردين من جميع النواحي لا من الاثواب ولا من لا كونسيبسيون ديال الخدمه كندير انواع كثيره جلالب سي اونتر 800 et 3000 dirhams les combines entre 1000 dirhams et 3000 4000 les kimonos c'est entre 750 dirhams et 3000 4000 tout dépend du tissu عندنا جلابه ديال لا سوا اون بلو بترول سابلي مصوبه بالراندا ملاقيه بالملاقيه ديال الراندا وعندنا بيرلاج en abstrait بحال un dessin plus une petite broderie avec une broderie في la manche وعندنا لا كوب بلديه كما مطيحين et fuseau من التحت la deuxième pièce عندنا le même tissu avec un concept différent toujours en bronze le perlage les paillettes حجرات Swarovski des gouttes Swarovski ou des plaques وبالزواق د المعلم عندنا جلابه لا نوار اون فيلور برودي بان موتيف شلحاوي افيك 12 كولور ولو موتيف عندنا ماشي هو كنعاودوه لو ميم في الجهه الاخرى ولا
كاينه اون بوز ارتستيك اللي سوبربوزي في كل جهه، ولكن جهه ما كتشبه جهه. Et c'est un dessin que j'ai fait moi-même, ماشي un dessin شلحاوي que j'ai pris زعما من شي بلاصه. عندنا جلابه بيضاء بالبرودي حتى بلي كولور، و اون اوتر بوز مخالفه على اللي شفنا الاولى، حتى هي فيها entre 10 et 12 كولور، فيها الفصاله جبليه وكمام طايحين بيان سور فصاله جبليه، وكلها ملاقيه بالراندا. لا فيغيتي انا تتعجبني الخدمه ديال اليد كلها، كسوا راندا ولا المعلم ولا الزواق ديال اليد ولا كاع اللي هو مخدوم باليد كله زوين. وانا في رايي انا من نهار اللي بديت الخدمه ما عمرني في عقلي ما ديموديت شي حاجه كتخدم باليد، لان كاع اللي كيتخدم باليد كيتخدم زوين. يسوفي انك تخدمو وتعرف كيفاش تخدمو. باغ اكزومبل اللي جديد في هاد الجلالب هو ان الراندا مخدومه مي لي كولور اللي مطروزين بهم هما اللي خادمين بهم الراندا. كتلقاي بحال دابا 1 دومي سنتيمتر من هاد لا كولور، كتلقاي 8 سنتيمتر من اوتر كولور، كتلقاي 2 سنتيمتر من اوتر كولور. هو فيه شي شويه ديال الصبر وفيها شي شويه ديال فيها الخاطر وصعيب باش تبعي لي كولور يكونوا بزاف. بحال دابا هذا هو اللي جديد كاين في هاد الجلال اللي غادي نوريك. باش كتوجد لا بياس كامله زعما نهار على نهار لا جمعناه اون سيمين من لا كوب تتصلح. عندنا جلابه فيولي دو بياس اون كريب خفيف، داكشي علاش درناها اون دو بياس. ولا دو بياس تجي نخيوه تجي زوينه، لكن غادي حضارين ولا غادي شي مناسبه كبيره شي شويه في رمضان معروضين. فيها الزواق ديال المعلم اون برونز اورانجي، وفيها واحد الزواق ديال المعلم اللي هو كل زواقه محطوطه في شكل ديفيرامون على الاخرى، وفيهم دي بايات وفيهم دي كريستو، وفيها دو ماربر دو بيير اون ماربر اللي زوينين تيعطيو واحد لوريجيناليتي، واحد بحال لا بياس لي ناتوريل، واخا ان فيها السقلي وداكشي بحال اون لا استامبي شي شويه بداك لي بيير. الفكره هو ان لي بيير la vérité de jeune âge, mon père il était bijoutier وما مير كانت خياطه، وكانت ما مير ديما تاخذ من عنده هذوك الحجرات الحرين اللي كانوا كيديروا في المضام ديال الذهب وداكشي، كانت كديرهم في لي توني ديالها في القفاط. دونك دوبي صافي لونطون هي ما مير كانت ديما كتحط الحجار وكتحط بحال داكشي كنت كنشوفو بزاف وانا صغيره معاهم. شهر رمضان شهر العباده وشهر الاناقه، لان كنبغيو نبانو في احسن حله، وكنبغيو نحيو الرحيم، وكنمشيو عند الناس نكونوا فرحانين بحويجاتنا وفرحانين. كنتمنى تكون هاد الكوليكسيون عجبتكم وعواشركم مبروكه. ميرسي. ما تنساوش تابوناو في لاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بالبريس، وتبارطاجيو مع صحابكم.